لا، شو وديني على العرس هاي؟ شو وديني؟ حبيبتي، ما تدرين، خابرني ايهم يقول لي اكو عرس وكذا مال ولد من اصدقائنا، اي مال محسن تعرفيه. يقول لي تعال ويجي شيء. قلت له لا عمي، شو تجيبني؟ ما عقلك انا اقدر اجي؟ لا، بدون ما اسالك، انا اصلا ما اروح يعني. قلت له انا ما اقدر اجي يعني. اولا انا كبرت على هالسوالف، واني وانا الاعراس وانا بدون ما اسالك. انا قلت له يا ما اقول شيء، برايك القاط الزيتوني حلو علي لو ذاك الرصاصي؟ لا، بعدين شو يقول لي قاعة ومختلط ونسوان. قلت له شو، اصلا لو مرتي تقبل انا ما اقبل. لا، يقول لي نخلي حاجز بالقاعه، النسوان على صفحة والشباب على. قلت له انه بعد اضرب هاي الشغله، انا اروح مرتي بيش الصفحة وانا باصل، يصير حاجز بيناتنا حاجز. لا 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 لا. وقلت له شنو مرتي قابلتي يعني؟ ايش تقول؟ ذاك اليوم انا مو ردنا نروح لاربيل؟ ردنا نروح، قلت ما رحت. قلت لي ما انت كم يوم راح تبقين؟ اسبوع؟ لا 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 لا، وين انط وجهاني؟ وين انط؟ ما اتفقنا هيك، ما اتفقنا هيك. بيها.